تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. هاي اليوم الفيديو عن MM2، راح العب ب skin super woman، super woman انا ولارا. المهم طبعا بعرف اني سحبت يمكن، اصبري، يمكن سحبت يمكن مليون يوم، ما بعرف كم، بس يعني بتعرفوا يعني مشغولة. اصبري، مشغولة جدا. راح احاول ما احط ايدي على السماعة. وين؟ وتعالي مين قاتل؟ حفظنا، حرام. شوف مين كان قاتل. ايوه شوفي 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 راسي، شوفي راسي لارا، شوفي راسي، شايفي ولا لا؟ يا معفنة، شايفة راسي ولا لا؟ هو بتحرك. okay بدأ ال game. انا خس. okay okay. المشكلة لا اصبري احكي لهم العذر تبعي دقيقة. طبعا بعرف اني انا سحبت كثير ايام، يعني تقريبا يمكن ما بعرف 8، لا مو 8، استغفر الله، ما بعرف ما بعرف، بس هم 12 يوم هيك 13 هيك اشي ما بعرف. اسفة كثير على السحبة، بس كثير مشغولة لانه يعني تعرفوا بلد جديدة، بيت جديد، مدرسة جديدة، حياة جديدة، ف صعب كثير اني اصور. فحاولت اني اصور لكم بس بضل يخرب الفيديو كل شوي. okay ما المهم انه اسفة كثير على السحبة، راح احاول اني ما اقطع مرة ثانية. يمه قلبي. الو كنت حموت. اوعك اوعك تموتي. نزلت تحت بالغلط. حنموت، راح نموت، راح نموت. ما فوق. وش؟ الله يلعن. okay طبعا لا راح تاكل وبترجع بعدين، ف okay راح العب، حلعب شوي لحالي. okay عن ايش اسولف؟ طبعا بصراحة يعني تركيا بالنسبة للأردن يعني wow، يعني بصراحة ما عجبتني أبدا، ونفسي أرجع بس للأسف مستحيل أرجع لأنه عشان الدراسة. يا ريت أرجع. الله في توأم، توأم باكونات. يما طبعا ما قدرت اصور لكم لانه اصلا نسيت سماعتي بتركيا، هي سماعة يعني السماعة اللي دائما بصور فيها ونسيتها بتركيا، فصار الصوت مشوش عندي، وانا هسه قاعد بصور يعني تقريبا بدون سماعة. بس اجيب سماعة منيحة راح اصير اصور عادي زي دايما. يما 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 ليش تلعب وراي؟ Hi. Okay يما يما شوفي ثنتين بيشبهوا بعض، شايفينهم؟ Hi يم. Okay هاي شرف، راح الحق وراها. يما ليش؟ مين قتلنا؟ طلع. ابدا ال game وانا خس. يما شوفوا كيف فتحت الكاميرا اخيرا. شوفوا كيف برفع راسي. عجبتني عشان احكي لا واه بدون ما اكتب. Okay بدأ ال game. ليش هيك الشاشة؟ يا حظي الزفت. الشاشة عندكم غريبة كمان ولا بس عندي؟ الشاشة خربان what. Okay مش مهم، راح العب بس هذا ال game واطلع وارجع عشان تصير شاشة. هاي what النت، wow النت، oh my God. Okay يما انا الشرف. Okay لازم اركز، تركيز تركيز. مين؟ يما مش سامع ايش انا. Okay مين قاتل؟ يلا يا اخي مش يقتلوني اول وحدة مشان الله. يا اخي يلا عشان بدي اطلع وارجع، الشاشة خربانة. ايش ماله معلق هيك؟ يما يما يما، انت ايش؟ النت عندي oh my god، النت wow ما شاء الله، يعني النت عندي خرافي جدا. يلا مين قاتل؟ هاي هاي مين يا اخي؟ استغفر الله العظيم. انت اردنية؟ لا انا فلسطينية. صح اللي بيسألني انا فلسطينية بس انولدت بالاردن. فلسطينية. يا اخي مال امه معلق. مين ام القاتل؟ مين؟ okay حدور على القاتل بنفسي، يمكن القاتل واقف صنم. فلنبحث. okay يمه، المشكلة في ناس تحكي اني سورية وناس بتحكي اني سعودية ولا أردنية، ولا حد جاب بلدتي صح. يعني أنا فلسطينية بس انولدت بالأردن وعشت بتركيا. هاي أتوقع البنت اللي دخلت في الأرض، أتوقع. شو وضعها؟ okay خليني أكمل بحث. You gotta pay. يا أخي مين القاتل؟ okay خلاص حظي، شكل الوقت قريب يخلص أصلا. شكلها البنت اللي دخلت تحت الأرض يعني راحت علي. يخلص الوقت. يلا عادي هسه حطلع وارجع عشان الشاشة ترجع طبيعية.